السلام عليكم، ياسين الشرقاوي من مواليد 1985، صفة فنان تشكيلي كما كتشوفوا. بالنسبة لي ما سبقش لي درست في شي مدرسة معينة أو تخصصت في شي ميدان معين في الرسم. كنرسم جميع التخصصات، abstrait، surréalisme، واقعية. المهم كنلقى راحتي أكثرية في هاد الموهبة اللي عطاني الله ونشأت معايا منذ الطفولة ديالي، اللي كنشوف الأب ديالي كيرسم، الأخ ديالي. تأثرت بهذا الميدان وكنلقى فيه راحتي بزاف. بالنسبة للمشاكل اللي كنعاني في هذا الميدان، غياب واحد الاتولي اللي كنرسم عليه، ال matériel كما كتشوفوا كنشتغل بواحد الصباغه اللي عادية ماشي pro، شيشاج كما كتشوفوا. كنعاني بزاف في المشاكل المادية بزاف في ال domaine، ولكن هذا الشيء ما كيأثرش على انني، بالعكس كنلقى ربما ديك الصعوبة ديال هذا الشيء الحياة وهاد اللي كنعانيها في ال domaine هي اللي كتخليني نبدع وكنزيد اكثر. المهم محتاج شوية واحد الدعم، ولكن الغالب الله كنبيع طابلوات بشي ثمن اللي هو ربما عادي كيناسب انني نشري tube، نشري الصباغه، نشري ال matériel. المهم بخير بخير عايشين. المهم انا كنصيفط واحد ال message لواحد الفئة المعينة من الشباب اللي كتبغي هاد ال domaine واللي كتبغي جميع الفنون الاخرى، كنصحها انها ماشي يأس، واخا ربما في غياب الدعم وفي غياب هاد المشاكل اللي كنعانيو. المهم راه هذاك ال domaine اللي هو كيمارسو الشاب ولا سميتو راه كيلقى فيه راحته وكيعبر على نفسه بواحد الطريقة اللي هي ايجابية.